أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. حياك الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني. ما شاء الله. حياك الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان الله. من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
ومن الليل فتهجد به نافلة عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. حياك الله، بارك الله في علمك. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا. حياك الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل إن الباطل كان زهوقا. ما شاء الله. حياك الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء أحسن. وننزل من القرآن ما هو شفاء
شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. حياك الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما شاء الله. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. صدق الله